عليكم ورحمة الله. كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله بخير. اليوم رح نعمل مع بعض كيكة تريليتشا التركية بطريقة كتير سهلة ولذيذة. تابعوني. عندي هون 4 بيضات صغار، لو الحجم البيض كبير عندكم حطوا 3 بس. رح اخفقهم لحد ما يتغير لونه ويصير اللون أبيض. بسم الله. وهلا شوفوا شلون صار لونه. هلا بحط فانيليا وبنزل السكر شوي شوي وانا عم بخفق. يعني كاس عندي سكر هون كاس الا شوي، يعني 3/4 الكاس. وهلا رح نزل السكر شوي شوي وانا عم بخفق بنفس الوقت لحد ما يتضاعف معي الحجم. عندي هون كاس طحين من خليته، رح احط فوقيه ظرف باكنج باودر ورشة ملح صغيرة واقلبهم مع بعض، وهيك تضاعف معي الحجم. هلا بنضيف الطحين اللي خلطناه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي حطيت عليه باكنج باودر ورشة ملح، ونقلبه هيك بشوي شوي، يعني من تحت لفوق، ما بنقلبه كتير. طبعا انا مشغله الفرن من اول ما بلشت اشتغل بالكيكه. هاي الصينيه دانيتها زيت ورشيتها بطحين. هلا بفضي فيها الخليط. بسم الله. الفرن مشغلينه من تحت، بنحطها من تحت. بعد ما مديتها منيح هلا بحطها بالفرن على الطبق من الصينيه شغلت نص ساعه. بشغل من تحت بس. عندي هون كاس سكر، راح اخليه لحد ما يذوب ويتغير لونه عشان نسوي الكراميل. بعد ما ذاب معنا السكر هلا بنحط فوقيه زبده. طبعا كونوا حريصين لما تعملوا الكراميل يكون شي غني عشان ما يطرطش عليكم. نقلب لحد ما تذوب الزبده معنا. بنضيف الحليب شوي شوي. بسم الله. حتى لو جمد معكم لا تخافوا، بس بدكم نقلبه كله بفك. وهاي الكراميل صار جاهز معنا. بسم الله ما شاء الله. بنتركه شوي على جنب لحد ما يبرد. هلا رح نعمل الخليط اللي بدنا نعمل نسقي فيه الكيك. نحط كاستين حليب. بسم الله. هاي كاس، وهاي الكاس الثاني. بحط فوقهم علبة قشطة، اي نوع قشطة انتو بتحبوها. خلطهم كتير منيح مع بعض. هاي الكيكة تبعيتنا اول ما طلعت من الفرن بنبخشها هيك بشوكة او بعود تبع شوي او باي شي عندكم. بعدين بسقيها بخليط الحليب والقشطة اللي عملناه. بسم الله. وهلا بغطيها وبتركها لحد ما تتشرب الحليب ونعمل الكريمة. عندي هون كريم شانتيه. حطيت 3 زروفة، كل ظرف 45 جرام. حطيت عليهم كاس حليب مثلج، وبضلني بخفق فيهم لحد ما يشتد القوام. اول شي بخفق على الخفيف، بعدين بقوي سرعة. وهي هيك الكريمة صارت جاهزة معي. بضلكم تخفقوا فيها لحد ما يشتد القوام. يعني 3 ظروف، كل ظرف 45 جرام، وكاسة حليب مثلج. وهلا بنحط الكريمة فوق الكيكة، بس خلوا شوية كريم عشان نعمل الخطوط اخر شي. يعني ما بحط الكريمة كلها، بوزع الكريمة منيح. بعد ما وزعنا الكريم هلا بنوزع الكراميل. بسم الله. شايفين كيف شد؟ بس تتركوه شوي بشد.
زينتها بخطوط. طبعا طبقة الكراميل اللي تحت المفروض تكون كلها يعني مزبوطة، بس انا عشان استعجلت انتوا اتركوا الكريمة شوي تبرد بالبراد بعدين حطوا الكراميل. لما نعمل هيك خطوط يعني لا تغلطوا غلطتي، بس تحطوا الكريمة حطوها شوي بالبراد لحد ما الكريمة تشد، بعدين حطوا فوقها الكراميل. هلا راح احطها بالبراد شغلة ساعة لحد ما هيك تمسك حالها شوي معي، بعدين اقطعها. وهاي حبايب قلبي النتيجة النهائية. جربوها واعطوني رأيكم، ولا تنسوني من الدعم واللايك والشير والاشتراك بالقناة. محتاجة لدعمكم، ربي يسعدكم.